السلام عليكم، مرحبا بكم متتبعي قناه لذة ولا مسامة فاطمه. قبل ما نبدا الفيديو كنقول لكم راني توحشتكم بزاف بزاف، وقلت لي مالا انني دايره هذا الكيك لما انني نشاركه معكم. ان شاء الله كنتمنى انكم تجربوا وتردوا عليا كيكه غزاله في المول العجيب بواحد الكريمه ديال الحامض كتجي روعه في المذاق. ان شاء الله نشوف المقادير وطريقه التحضير. غنحتاجوا المقادير التاليه: عندنا 4 البيضات، كاس العنبه ديال الحليب، كاس العنبه ديال السنيده، ونفس المقدار ديال الزيت. عندنا 3 الخمارات، فانيا، 300 غرام ديال الدقيق الابيض، وغنحتاجوا هنا 2 معالق ديال الحامض. على بركه الله نبداو في العمل ديالنا. كناخذوا اناء كنوضعوا فيه القليل من الملح فقط لتصحيح المذاق، وغادي نضيفوا ليها 4 البيضات ديالنا. يعني دائما كنقولها لكم البيض خاص يكون بحراره المطبخ، حتى الا كنتو خرجتوه من الثلاجه على الاقل خلوه واحد ساعه بما تاقلم لكم مع الجو ديال المطبخ عاد نقدروا نخدموا به. الا كان بارد غادي ينزل لكم الكيكه ديالكم ما غاداش تجيكم هكا مفشفشه. غادي نضيفوا ليه كاس العنبه ديال السنيده، وغناخذوا الخلاط الكهربائي وغادي نبداو ندمجوا في العناصر مع بعضياتها. ضروري عفوا ما انكم خاصكم تخلطوا مزيان البيض مع السنيده في الاول، ونبقاو نضيفوا بقيه المقادير تباعا باش تطلع لكم الكيكه ديالكم. الا ما كانش الخلاط الكهربائي تقدروا تستعنوا بالمولينكس، يعني هي نفسها نفس الطريقه غديروها غير بلاصه الخلاط الكهربائي ديروا المولينكس. هنا في هذه الاثناء راني كنضيف الزيت شويه بشويه، يعني ما كنضيفوش كله، ولكن كندير بحال شكل ملي كنبغي نصايب مايونيز كنضيف الزيت بشويه بشويه وانا كندخلو مع الزيت مع البيض ومع السنيده. هذه هي طريقه وسر من اسرار نجاح الكيك ديالكم. هنا راني ضفت الفانيلا، وتقدروا تستغنوا على فاني وديروا مثلا شي نكهه الناطا، نكهه الحامض، نكهه البرتقال اللي بغيتو. وهنا راه بقيت كنخلط فيه حتى ولا الشكل ديالو شكل كريمي. عاد غنضيف دابا غنضيف الكاس ديال الحليب، وغنستمر كذلك في الخلط. هاد العناصر غنبقى نخلطها مزيان حتى نحس بانها صافي، راه زعما الحد ديالها راه هو هذا. هذه من الاسرار ديال نجاح الكيك، وانه كيجيكم طالع، كيجيكم فشفش، كيجيكم خفيف ومهوي من الداخل. في هذا الاثناء بقى لي غير نضيف الدقيق. هنا غادا ناخذ، رغم ان الدقيق مغربل يعني نعاود ناكد عليها انكم كتاخذوا صفايه ولا غربال هكا وكتعاودوا انكم تغربلوه باش حتى شي حبيبه ما تنزل وتخسر لي هذه الخدمه كلها اللي درت. يعني شحال وانا جالسه كنطلع فيها وفي الاخر نضيع الخليط ديالي ولا الكيكه ديالي على ود ما غاداش نغربل الدقيق. من الافضل انكم تغربلوا الطحين. هنا راني كنغربل فيه هذيك 300 غرام ديال الفرص. هذه المقادير هي مقادير جد مضبوطه، يعني احترموها وتبعوا فقط التعليمات اللي كتكون في الفيديو، وان شاء الله غتنجح لكم من التجربه الاولى. غدا نستمر هنا في الغربله. هنا ما قطعتش لكم هذا الشيء، خليت لكم المراحل كلها. وغدا نضيف معهم في الاخير 3 الخمارات، وغدا نبدا نجمع هاد العناصر مع بعضياتها باش ندخل فيها الدقيق. كنتمنى انكم تجربوا هاد الكيك ديال المول العجيب. كيكه غزاله كتجي مفشفشه مهويه خفيفه، لان اي حاجه كتخدموها مزيان وكتعطيو فيها قد ما خدمتوا الكيك ديالكم قد ما كتجيكم غزاله. يعني كما كتشوفوا باش ما نضيعش هذاك الشيء اللي خدمت راني كندخل من الفوق لتحت. يعني غنستمر بهذه الطريقه هذه حتى غادي ندخل الدقيق كله وهذوك الخمارات مع بقيه المكونات. وفي هذه الاثناء ملي كنحس بانها صافي راه العجين ديالي هكا الخليط ديالي اندمج، كنضيف 2 معالق ديال عصير الحامض. الا ما كانش عندكم عصير الحامض تقدروا ديروا 2 معالق ديال الخل، ولكن انا كنفضل ان مادام اننا غنخدموا بكريمه ديال الحامض ان يكون هكا، يكون حامض. والحامض هو احسن طبيعي، احسن لنا من الخل، لان الدور ديالو هو انه كيساعد لنا الخميره انها تتفاعل وتعطي المفعول ديالها. هنا كناخذوا المول ديالنا ديال هذا الكيك العجيب كما كتشوفوا، وغادي ندهنوه مزيان بالزبده. حسن لكم دهنوا دائما المولات ديالكم بالزبده احسن من الزيت، لان حتى الزبده كتعطيكم واحد البغيونس، واحد اللون غزال في الكيك ديالكم ملي كيطيب. ومن طبيعه الحال كنضيف واحد الرشه ديال الدقيق الابيض باش ما تلتصقش لينا الخليط، ما يلتصقش لنا تما. وكنهز يدي للفوق
باش نحافظ ثاني على الخليط ديالي. كنهز يدي الفوق وانا كنصب في الخليط ديالي في المول، وغادا نقادو، يعني غادا نحيد هذاك الشيء كله اللي كاين تما في في الاناء ننزلو، ومن بعد غادا نقادو باش كله يستوي ليا في هذاك المول ويجيني بشكل متوازن. في هذا الاثناء راني شعلت الفران ديالي، غادي نشعل عليها عين من التحت ونخليها 40 دقيقه تماما تنبدا نشم في الريحه ديالها. عاد ديك الساعه غادي نشعل ليها واحد 5 دقائق من الفوق، يعني الكيكه دائما كدير ما بين 40 و 45، انا 40 كنخليها طيب فيها. وهنا في هذا الاثناء خديت كريم فريش، خديت غير هذا اللي بغى ياخذ الاخر ياخذو، انا هذا حيت متوفر في جميع المحلات كيجيني ساهل. خديته غنضيف ليه 2 معالق ديال السنيده الى 3 حسب الذوق اللي كتختاروا، وغادا نخدمو نطلعو مزيان بالباطور. غادا كما كتشوفوا راني زينت به الكيكه ديالي. كما قلت لكم انا في الكيكه راني كنخليها 40 دقيقه بالضبط، يعني كنحسب لها 40 دقيقه بالضبط. هذيك 40 دقيقه كنبقى نشم واحد الريحه زوينه طالعه ديال الكيك. فديك الاثناء هذاك واحد الانذار من الفران كيقول لكم راه تبارك الله الكيكه ديالكم راه طابت من التحت، غير كيبقى لكم انها تحمر من الفوق. هي فين كنزيد هذيك 5 دقائق باش نكمل 45 دقيقه. كما كتشوفوا هنا راني كنخدم الكريم فريش ديالي، وها هو كما كتشوفوا ها هو تبارك الله راه طلع. باش كتعرفوا انه طلع انكم غتهزوه غادي تقلبوه كما درتوا ليه يبقى جامد في بلاصتو كما كتشوفوا. ودابا ان شاء الله نمشيو باش نخدموا الكريمه ديالنا. عندنا 4 الحامض، كاس سنيده، 2 صفر ديال البيض، 2 معالق ديال مايزينا، قشور الحامض، وكاس لاروب ديال عصير الحامض. غناخذوا هذيك الربعه ديال الحليب وغادي نديها تغلى فوق النار، وغناخذ الاناء غنوضع فيه دوك 2 صفر ديال البيض. غادي نضيف ليهم كاس ديال السنيده، بغيتو كاس سنيده بغيتو كاس لاروب اللي بغيتو على حسب الذوق ديالكم. انا نفضل كاس باش ما تكونش هذيك الحموضه بزاف في هذيك الكريمه، وهذا الكاس كيجيني هو هذاك. كناخذ الخلاط اليدوي وكنبدا نمزج البيض، صفر البيض مع السنيده حتى كيندمجوا مزيان كما كتشوفوا. وغادي نضيف ليهم كاس لاروب ديال الحامض، وغادي نضيف كذلك القشور ديال 2 ديال الحامضات محكوكين. غادي نخلطهم مزيان وغادي نضيف ليهم 2 معالق ديال مايزينا. كريمه غزاله يمكن انكم تخدموا بها حتى في لي طاخ ديالكم. وهذا في هذا الاثناء ديك 4 ديال الحليب راها فاضت ليا، ما كنضيفهاش كلها دفعه واحده، وانما كما كتشوفوا كنبقى نضيف بشويه بشويه، وانا كنحرك. التحراك راه كتحركوا بسرعه انا مسرعه الفيديو، ولكن اصلا كيكون تحراك سريع باش ما يطلبش لكم البيض ديالكم ويخسر لكم الكريم. غادا نستمر على هذه الطريقه هذه حتى ندمجتها. عاد دابا غنضيف لهم، راه نسيت ما قلتش لكم في المقادير كنعتذر، ملعقه ديال الزبده. غادا نحاول انني ندخلهم وغادا نديرهم في كسرونه وغادا نرجعهم فوق نار متوسطه مع الاستمرار في التحريك. كنبقى نحرك فوق النار حتى يبان ليا بحال هذا الشكل، تيولي لي هذا الشكل هذا. عاد كنحيدهم من النار، كنحس بان الكريمه ديالي ديك الساعه صافي راها واجده. واش تصدقوني الريحه ديالها غزاله، المذاق ديالها فن. انا بعد هاد الكريمه هذه البقايا اللي كتبقى في كاسرونه ديالي يعني راها غزاله بزاف. هذه هي الكيكه ديالنا من بعد ما طابت، يعني 40 دقيقه لتحت بعد 5 دقائق كنشعلها من الفوق، هي 45 دقيقه كتكون الكيكه ديالنا واجده. غادا نحيدها من المول كما كتشوفوا وهي سخونه. غادا دهنتها هنا، راني دهنتها بالناباج ولا بالكونفيتور اللي بغيتو، وزوقت حطيت عليه شويه ديال الشوكولا نوار. وهنا راني كنصب عليها والكريمه خاصها تكون سخونه، يعني حتى تحسوا بها انها بقى ليها 5 دقائق باش طيب. بعد تبداو تصوبوا في هذيك الكريمه ديال الحامض. كنصبها هنايا وغادي نخليها تبرد شويه. عاد نجي باش نكمل نزوقها بالكريم فريش. ودائما نتوما في التزيين لكم كامل الحريه على حسب ما متوفر عندكم في الدار وعلى حسب كل واحد والرغبه ديالو باش كيزين. هنا راه الكريمه ما خليتها كما قلت لكم، خليتها شويه 10 دقائق هكا بما بردت ليا، لان الا جيت نزلت هذا الكريم فريش وسط هذاك الكريمه وهي سخونه راه بالتالي غادي يسيل ما غيبقى فيه والو. تزين كيما بغيتو في الاول قبل ما تنزلوا المول تحطوا فيه مثلا اللوز افيلي غيجيكم هنا الفوق، يعني ما تحتاجوش انكم ديروا دوك الشوكولا وداك الشيء.
ديروا اللي بغيتو تخليو غير هذاك الكريمه ديال الحامض بوحدها، بغيتو بلاصه الكريمات الحامض ديروا كريم باتيسيير، يعني كاين العديد من الاختيارات. المهم هذه الفكره، وتبارك الله راكم مبدعات فنانات، وكل واحد كيزين على حساب الرغبه ديالو وعلى حسب المتاح عنده في البيت. غنحاول انكم نوريها لكم من الداخل رغم انها باقا سخونه، يعني نورمالمون دابا ما خاصهاش نقيسها حتى تشد هذاك الكريم فريش يشد مزيان والكريمه حتى هي، ولكن بغيت نوريها لكم هكا وهي سخونه. تشوفوها من الداخل كتجي واحد الكيكه مفشفشه غزاله مهويه رطبه بحال مسقيه، وهي ديجا راه ما فيهاش، يعني انا كما شفتوا راني ما سقيتهاش نهائيا، ولكن كتجي بحال مسقيه رائعه زوينه. كنتمنى انكم تجربوها ودعموني، واللي عاد كيشوف القناه يدعمني باللايك وبالاشتراك، ودعموني كذلك بالتعليقات الجميله ديالكم اللي هي اللي كتخليني اني نصور معكم. يعني الانسان عنده بزاف الظروف كتخليه انه ما يصورش هكا، ولكن ملي كتلقى ان الناس كيعيطوا لك كيتصلوا بك ما عليك الا انك ترد عليهم. شكرا لهم وشكرا لكم على الدعم ديالكم، واشكركم على المتابعه، واستودعكم ربي الذي لا تضيع ودائعه.